فهم وسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسينكاري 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 براشي فهم وسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسينكاري راسينكاري أمبيونس ديما مهبولة شيلة بلا شيلة ملمومة علي علي على الصوت كلها هون ثقافات كي شبكة العنكبوت جوجل سيسمي بالنور يقود ولا حساب تحت التوت كل سؤال جواب بوم سوقل برانشي يا فم وسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسينكاري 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 برانشي يا فم وسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسينكاري راسينكاري. مرحبا بكم مستمعينا، هذه راسينكاري من الاثنين للجمعة يفهم راسينكاري سالي بالنور. مرحبا بكم مستمعينا، سعيد جدا انه نكون معاكم اليوم في راسينكاري. اليوم الاثنين تاو 5 درجين تسمعونا تشوفونا على FM TV في دياركم ولا في الخدمة ولا في الكربة، وين ما كنتوا تسمعوا فينا على اللايف متاعنا الباج فيسبوك FM، وكذلك بيان سور في الراديو الكلاسيكي برشا ناس يسمعونا من كل انحاء الدنيا. هذه راسينكاري لليوم. الجروب تاع اليوم سعيد جدا باستقبال عبد الستار عمامو. بالخير، انا بدي سعيد اني معاكم اليوم بدايه الاسبوع. غياباتك ولات متكرره. غياباتك كثرت يا ميمه. والله ايش نقول لك مش متكرر. انا من المفروض هكا عندي الاحساس هذا المفروض موجود 3 مرات في الاسبوع. الجمعه الاخرى من الاربعاء ما تيسرليش مش نكون موجود معاكم. جيت الاثنين والخميس هكا اهو ان شاء الله. الجمعه ذي نكون موجود 3 ايام العاديه نتاعي مع الاثنين و3 ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا يا عبد الستار. رقم 2 جميله الشيحي. يا اهلا سلام على الناس اللي تشوفينا وتسمع فينا. شادلي سي ان اليمون بيرتورباتور، مشوش ريفيلاتور. بوسه كبيره سيسوا رواحكم شبيكم محلاه لما على خاطر انس قال تلمينا القدم. لا قال هذه راسينكاري الاوريجينال. ايوه قال قبلها القدم. ايوه واللي فيها ابراهيم اوريجينال واللي فيها فرح اوريجينال. لا على السكين. احنا لي زانديج هذه راسينكاري انديجين فيرسيون انديجين. ابراهيم معك ولا لا احنا الاصلي ميسالش حتى طرف التاريخ باش تحبوا تنحيوه. لا سامحني، انس في الفيرسيون الاولى مش موجود. لا الفيرس الاولى لا بالكل. يا ذي حاتم تاعك المره في الجمعه. حاتم المره في الجمعه. لا الاول وقت ولات يوميا. شنو هي مرة في الجمعه؟ كانت وقت ما كنا نحسب كنا واكوز خاطر هي كانت مره في الجمعه. انت موجود اليوم كل يوم. يابا البلاتو هذا الشادلي وعبد الستار جميله الشادلي المناشط وقت اللي ولات يوميا مناشط اخر مش انت كنت فهمتني. كان هذا اللي يسمع 2017 2018 تلقى هذا. لا انا عندي معناها انت ما تستعرفش على قلب العروس بالساس اللي تبني عليه. وين كنت قبل 14 وين كنت 14 اكتوبر. ناقصنا حاتم الحاج. حاتم الحاج اللي هو مقداد السيلي. فاطمه كراي. لا فاتومه بعد. قداش تحبوا التواريخ. رقم 3 الشادلي عارفه وين. انا عندي حنين ما بيناتنا جملة لا جنجل لا موسيقى لا. انا عندي حنين لكن مرة في الجمعة. عندي حنين ما ادري لمين وقتها كان مرة في الجمعة ملمومين في الويكاند. لا انا جيت معاكم. انا راهو في ثاني حصة جيت مش حصة الاولى. انت في الثالث حصة. في الثالث حصة يا ودي كايني درا شنو احنا سعداء بالقدم والجدد، واحنا كان سعداء ممكن يجيو عباد اخرين زاد. يلا رقم 4 ناس بالمالك. النجم أنس بالمالك. عندك نجم اليوم تونسي تحب تحييه؟ تفضل عندك الميكرو. نحب نحيي ونهني يحيي النجم خاطر التونسي هو اسمه شكون عيد ميلاده اليوم نهار لا هو سي وليد بن عياد اللي هو في سيليكون فالي معناتها معروف في امريكا في سان فرانسيسكو وخاصة في سيليكون فالي ادراك وهو يسمع فينا كل يوم تحية لي وليد ويحب البرنامج هذا ومن الاسامي اللي تشرف يعني تونس البلاد وضامر برشا معناتها خاطر ساعات تلقى اللي جماعة سيليكون فالي يجيبوه مرة انفيتي بربي والله مرحبا بيه. صراحة انا معاه. وعيد ميلاد زاد مستمع وفاء اللي هي بنت الرعاش. هذوما دونك نجوم توانسة تحب تحييهم.
باهي مش عندك ضد النجوم معنا. لا ما عندي حتى اما لازم يكونوا نجوم بالحق. لازم يكونوا نجوم بالحق. انا نعتبر وليد نجم بالحق. لا وليد نجم بالحق. حتى سفيان الزيتي نجم بالحق. في التونسي ما فماش كيما سفيان الزيتي. ما فما زوز اما جيت في نهار وغوث عليها كم نجم هذيك مسكينه. لا وانت ما نحكيش في الكوره. هيا ايناس حاضره ايش قولك في البدايه ذي حاميه الوطيس. تحسها باش توفى بخنيفر ينباع. لا احنا ضد العنف. ضد تاع اليوم توا يما 7/4 وقت اللي الشاد اللي يحمر عينيه تنغنيو الاغنيه يقعد. ايناس هي فاهمه الفتره فيك. سامي بنوف رجعنا في راسين كريم. مرحبا بكم مستمعينا وين ما كنتوا. جروب اليوم جميلة عبد الستار أنس والشادلي. شنو سبب 10,000 وفاة سنويا في تونس؟ 10,000 وفاة تاع ناس. حوادث طرقات. التدخين. اليوم 31 ماي هو اليوم العالمي للامتناع عن التدخين اللي تحتفل به منظمة الصحة العالمية باش تحسس الناس بخطورة الدخان على الناس وعلى صحتهم وعلى البيئة. الأرقام في العالم تقول اللي 60 مليون شخص في العالم تقريبا هم ضحايا التدخين سنويا، والمؤسف أنه أكثر من 600 ألف من غير المدخنين اللي يستنشقوا الهواء والدخان اللي يبدأوا بحذاهم مثلا من عائلتهم ولا من أصحابهم. في تونس وحسب وزارة الصحة عدد الوفيات الناجمة عن التدخين في تونس يتجاوز 10,000 وفاة سنويا. قالت الوزارة أن التدخين من أخطر العوامل المتسببة في الأمراض كما أمراض القلب والشرايين، السرطان، السكري اللي تؤدي أكثر من 80% من جملة الوفيات في تونس. تستهلك أكثر من ثلثي ميزانية الأدوية لوزارة الصحة. والحل الوحيد لتفادي الكوارث هذه هو الإقلاع عن التدخين. المقلعين بدأوا يراوا في النتائج والفوائد من الساعات الأولى. بعد عام يتراجع احتمال الإصابة بالنوبات القلبية والسكتات الدماغية للنص، وبعد 5 سنين يبدأوا المخاطر متاع الإصابة بالنوبات هذه كيف الإنسان غير المدخن. احنا نقولوا حاجة لأنه هذه من الأمراض اللي الحاجة بتتر اللي جات في سكريبت هذا الإجابة أنه تستهلك أكثر من ثلثي ميزانية الأدوية لوزارة الصحة. يعني هذا من الحاجات اللي إذا كان ينقص الوعي وينقص بتتر الميساج اللي يتقالوا تلقى الناس يمشيوا للتدخين وحتى الشبان الصغار. دونك هالوعي هذا الناقص وكل شيء يعمل العدد هذا من الرقم نتاع الميزانيه هذا. هي على خاطر هو شنو مش التدخين خاطر يعطي مرض السكري، يعطي مرض تبعاته معناها هذوكم الكل ما يلزمهم دوايات معناها اكثر من هكا. معناها فما عباد كي يولي معناها يعطي مرض السكري يولي مثلا كي تجرح ما يتلمش دحله ما يتلمش فيسع يولي دوايات اخرين لما نزل معناها حاجه تجبد حاجه معناها قربله كبيره معناها الله دونك اليوم بيتوب عليهم. ينجم واحد يسمع مره انا وهذا اسعدتني مره عملت حصه في التيلي على التدخين ومضاره. مره في ريستوران جاء سيرفر قال لي سامي انت بدلت لي حياتي. قلت له عليه وقت ريتك؟ قال لي بالليميسيون بطلت الدخان. تفجعت خاطر يفو كو لو ميساج هذاك كيشوك ورينا ناس معناها مرضوا بالرواريهم مرضوا بحاجات سويت يعني كانوا دي فيمور كبار معناها فهمت. في الاوروب البكوات الدخان فيهم تصاور تاع سرطان الرئه وفما زاده تصاور يشوكيو راه في باكو الدخان. شوف الاسوان انت الاسوان خليوك تبطل بالصفه عليك هما مغلين في الاسوان. والطبيعه الحياه ساعات فما ناس يقول لك في الخارج تحير وين باش تتكيف والسيجار وذاك. انا كل شيء منها تلقى ممنوع ومنها ممنوع تشوف في مطار شارديغول تدخل في برشا باش تلقى الفيموار الفيموار دعازق. والفيموار كيفاش الاركتيكتور نتاعو السينوغرافي نتاعو عاملين هكي القفص سينوغرافي اي وفما الفوكابولير تياترال في المطارات الكل الحجر عاملين الحجر فهمتني وشويه ماء قطر الكاج نتاع القرود. هي بطل توا يعني معناها بطل توا. حق الرحمن الكاج نتاع القرود. ما يتكرهك في انا مانيش كيف مشيت مع بوذينا وقتها وبجيت جاي كي شفت ليسباس اولا باش توصل له تنجم تضيع طياره طيارتك تنجم تضيع. فما شكون ضيع طياره فهمتني في تركيا. وليسباس بشع تقول قرد محطوط في كاش
عندك حاجه على التدخين؟ شكرا فدوى مثلا عشان الناس تفهم وتنحي التدخين اللي يضر فيهم. مثلا بابا عمره 83 سنه ومش مسلم في التدخين، هذاك سيء ما عادش يبطل. اي مي با يا ما انا لا انا تعجبني تعليق نتاع ايمان ككلي. اش قالت ايمان؟ اقرا لها. pourtant demain le 1er juin. bon c'est un jeu de mots sympa. c'est un jeu de mots, oui sympa. انا ديما مع الحاجات اللي ماهمش تيراتير معاهم. حلو. دونك التدخين صايب عليكم السواقر ومن التدخين لانه ما ينجم يؤدي كان اولا الماديه كلفه ماديه بس وامو، وثاني حاجه يلزم برشا عزيمه وبرشا اراده. فما دي ثيرابي فما دي ناس سبيسياليست يعملوا الناس سبيسياليست يقول لك الاقلاع على التدخين مختص في هذا. يراو يقولوا تدخين نقولوا كيما الدخان كيما الشيشه كيما وكانه الكوفيد مثلا نقص ياسر خاطر الشيشه معناها بريسك الا في الكلونديستان ماهيش موجوده في القهاوي معناها. فما ناس ما تتكيفش وتشايش. هذيك ما نستغرب منها انا. اكثر المضار نتاعها هي اعز حاجه النف. النف نتاع اقل ضرر تعمل كاله هكا في تحت نجيب لك حكه. ليه حكتها نجيبها لك حكتها على قبل وتقطعوا يعملوا كاله. نساو رجال مع بعض. مصطفى بن عطيه يقول لي ما لقيتلوش حل. فما كما قلنا مصطفى لي ثيرابي، فما الناس اللي يعملوا لي باتش وكل شيء. دونك في بالك فما ناس ما تنجم تكتب كان كي تتكيف، ما تنجم تتفكر هو قبل كان كي تتكيف، تتذكر قبل في الافلام تحل مشاكلها كان كي تتكيف. ما نحكيوش كان على الناس اللي ما تتكيفش، خاطر اكيد فما ناس تسمع فينا كيما السيد اللي قال لك راني نحب نبطل انا ما نجمش. هذاك علاش فوالا يلزم برشا اراده. قبل كانوا تتذكروا الافلام وكل شيء فيهم برشا ناس كان مسموح في الطياره، كان مسموح مش الافلام. انت شوف الجيل نتاع مسرحيات وغير الجيل نتاع ماتنا نتاع انا وام انس وكذا كانت ما تكيفش هي. اما في العروسات يهزوا باكو دخان يحطوه على الطاوله مع باستوش ونوع معين بالمنتهى هذاك النوع الفطور لازم سيجاره بطلوا الدخان. يلا شكون ربح جائزة الأوسكار مرتين؟ مرة لأفضل فيلم على فيلم أنجو 1975 ومرة لأفضل ممثل سنة 1988. شكون اللي ربح جائزة الأوسكار هذه مرتين؟ مرة كمنتج ومرة كأفضل ممثل ومنتج من مواليد 1900 ما يحبش يقول 44. كيفن كوستنر، جورج لوكاس. لا 44. بدأ سيرته الفنية في الستينات وتعرفت بالسلسلة البوليسية لي رو دو سان فرانسيسكو، ومن بعد ربح زوز جوائز. تتعدى في الرايون واسمها سول الاسترادا دي سان فرانسيسكو. شو اسمه الممثل؟ جون ترافولتا. الجائزة الأولى كانت عام 76. ممثل ولا مخرج؟ ممثل. هذاك الكوميسار اسمه الكوميسار اوسكار كممثله. ربح كممثل 88. اسمه ذاك وربح كمنتج 75. ممثل. الجائزة الأولى كانت 76 كمنتج لفيلم فول أو دسو دان ني دو كوكو. جاك نيكلسون. لا الفيلم هذا عنوانه دونك ما نعرفش كريتوه ولا لا الفيلم هذا. شوف ما نعرفوش. روبرت ريدفورد. ميلوس فورمان هو المخرج عام 75. والممثل شكون اللي في وسط؟ شنو الفيلم؟ انا لا وجه عليه جاك نيكلسون. لا سمعتنيش كي قلت لا المنتج شكونه؟ شنو هو الفيلم اللي ربحه كممثل؟ هو ربحه كمنتج 75 وكممثل شنو اسمه؟ الاوسكار الثاني ليه كان جائزة افضل ممثل عن دوره في فيلم من اخراج اوليفر ستون عام 1987. بلاتون الفيلم؟ لا مش بلاتون. انت تفرق على اسم الفيلم ولا اسم المخرج ولا الممثل؟ شخص اللي هو في نفس الوقت ممثل ومنتج. جونز هذاك اللي مازال حي مازال حي 44 مش الباتشينو. لا عنده برشا افلام مهمه كيما كيما شنو؟ اعطينا واحد متوسط مش هذا ساعه مهم هو مهم برشا. فما شكون يعجبها فانا فيلم ومن عائله فنيه معناها. فانا فيلم خدم مايكل دوغلاس. هو المنتج تاع الفيلم. وي
وي منتج من عام 75. هاي بوه فيلم الانتاج. بوه شكون؟ بوه كيرك دوغلاس مازال كي توفى بوه كيرك. دونك لاباس عليه عنده الفلوس. دونك الاوسكار الثاني كانت عن جائزه هذه كانت على الفيلم وول ستريت 1987 واوليفر ستون والجائزه 88. عنده برشا افلام بيزك انستنت لا شوت ذا جيم حكينا عليه المره اللي فاتت. متزوج منذ 2000 من شكون؟ زيتا جونز. من كاترين زيتا جونز. كاترين صغير عرض. كاترين كبير في العمر عرض. ما نتصورش زواجه الاول هذا. لا زواجه الثاني. فوالا الثاني قمة في الجمال. وي. ما مايكل ولا كاترين؟ لا كاترين. حتى هو كان عمره 20 سنة. كان صغير. لا هكاك هو بيناتهم. بوه مازال حي. مازال كي مات عمره 102. تبارك الله. يعيشوا. دار دوغلاس خير يطري. اما تحسوا زواج انتاجي يعني. مو غادي زوجات. نعطيك زواج انتاجي عاش 20 سنة. وعندهم زوج صغار ولا 3. ايش نقول لك؟ زواج حب. اي زواج حب. اما اكثر الممثلات الصغار اللي ياخذوا ممثلين ولا منتجين كبار مش عمرها 20 سنه هي شنو صغار يعني راهو الاكثريه دي زافير وكذا ودنيا وتصير تلاق يا خويا صح عليه كيلقى هكا كيما فما امكانيات. شكون صح عليه هو ولا هي زوز والله صح عليهم زوز سي جامي سي بيان انه الحب يدوم حاجه هايله. هذولي استراليا ما بينات كل حق ولا ايوا حقيقه بتاع ربي حاجه خاطر ما لقيت ما تقول على ذاك قلت زواج مصلحه مع حاجه. عكعك. شنو نوعيه الحديقه اللي موجود منها في اغلب بلدان العالم واللي دشنا منها حديقه في تونس سنه 2006؟ الحديقة اليابانية. الحديقة اليابانية لو جاردان جابوني. في من تاع بليزير. مشروع الحديقة اليابانية في تونس جاء في إطار تعاون بين بلدية تونس والوكالة صاحبتنا اليابانية الدولية للتعاون جيكا. تعملت الحديقة ذي في نهج اليابان في تونس. في بليزير. تمتد على مساحة 6000 متر مربع. من أفريل 2006 بدأوا الدراسات لتحضير الحديقة ذي وبدأوا الأشغال فعليا في جويليا 2006 قبل تك الدراسات 2000 اشغال ابريل الاشغال جويليا. تحب تقول هما بداوا الدراسه 2006 وكملوها وكل شيء و2006. 2005 سامحني التدشين صار في نوفمبر 2006 ودراسات نفس السنه ودراسات بدل 2006 ما بين الدراسات والتحضير الكل في الكل 6 اشهر نستخدم على الويحه في تونس. هذه ما يابانيين الحق. لا بلدية تونس خويا وقت اللي كانت بلدية تونس وقتها سي عباس كانت بلدية تونس وقت اللي كانوا رؤساء البلدية ناس يخدموا على الرواح. سي عباس محسن قلت لك معناها تو ما يخدموش. لا تو يعطل هو أدرى. قداش من عام خدمت؟ عدى 25 سنة. 25 سنة دونك عنده الحق بالرحيم باش يعطي راي. لا هو قال بلدية تونس. البلدية ما قلتش. يا ستار علاش تقول هي ما تخدمش؟ شنو فاش يتمثل هذا؟ على خاطر السيستم اللي تعمل جديد يخلي كل واحد يحاول يحكم بحكامه. وما تنجمش اون بو با ابوتير. القرار عند رئيس البلديه نفس الشيء اللي صاير في على سلطه الدوله. مو نفس المسار اللي تعدى. هل السيستم نتاع التشاركيه البلديه اللي على الوحده التشاركيه مازالت حسب رايي مازالت مش صالحه لبلادنا. هذا سبب استقالتك؟ من جملة الأسباب. مش نخدم في بقعة بالعطالة، مش نخدم في بقعة أنت مدير مكتبة ويجي يقول لك جيب لي تقعد فيه باش تشري كتاب. ما هذا حاجة أي قانون كتاب كيف باش تشري تقعد فيه. هو قانون مهترئ ولكنه قبل كيف كانوا يعملوا وقت في عباس كيف كانوا يعملوا ها كيف كانوا نعملوا. كانت فما حاجة ما خاطر القانون موجود من قبل موجود يخرجوا البيدجي المعمول المخصص لذلك يعطيوه الجمعية ثقافية بعد بقى جمعيه نجم ناخذ من عندنا نعطيها مش مشروطه بثلاث لي 3 دي جمعيه ثقافيه اللي هي صلب البلديه شويه سرقه موجوده. لا سامحني عبد الستار تعرف انه في الخارج اغلب المؤسسات التابعه الدوله تعمل نفس الشيء. يعني باش تعمل مثلا بيسين بلدي في مدينه فرنسيه ولا ايطاليه تجي جمعيه اللي هي خارجه من البلديه وهي الجاغ هذا باش ما تصير حتى تعطيل إداري. مش ما تعطيل. جمعيات مقنعة.
ليه هو خاضعين للمراقبه العموميه. توا مثلا همش نعطيك مثال الفلورون بلديه تونس اللي هي جمعيه صيانه مدينه تونس، هي باش يحلوها ومع ماتت ما عادش عندها وجود. اللي جابت 4 بخي اغا خان اللي هو في العاده ما يتعطاوش الا المدينه واحده كل مره كل قداش. علاش؟ على خاطر كانت جمع باعتبارها جمعيه نجم تتصرف. خدمه شو خدمه سيتي لو فلورون دو بلديه تونس. احنا خذينا منها فلوس ابسوليومون مش قد قرض تاع تصليح الدار. اي وي باهي. وفاء بون نكته صغيره، قال لك تونسي في اليابان رقدت حتى نص النهار هزوا دفنوه. يعني بالنسبه لهم حاجه سما برشا نص نهار. النكته تقول 10 نتاع نص نهار ل 40 نتاعو. اسمع ديما نذكر انه صديقي عندي صديق لي مشى يزور في خوف في اليابان، يقرا في اليابان ونسى الكرتبه نتاعو في التران، فهبط مفجوع خاطر مشى ونساو الترام مشى على روحه والترانات يشوفوهم ورا بعضنا ماكيه صحيح. مشى للرئيس المحطة قال له الكرتاب نسيتها غادي وهو هكا في دخل في إيتا أخرى. قال له ما تخافش، قالوا احنا زيرو سرقة راهو عندنا ما فهماش سا نيكزيست با. قال له راه في المحطة الجاية الركلام عليه يجيبوا لك حتى رهوني. استنى شويه بعد شويه رجع مع التريل من بعد ضيعت حاجه تلقاها راك زيرو سرقه بداو يكومبري بالايرانيين وتوانسه اي با حتى توانسه لا انا نحكي لك معناتها عندي شكون غادي توانسه شو يعملوا هما اليابانيين شعب يخدم ما يخدم برشا يكملوا 6 7 ل 8 الخدمه شو يعملوا ما يروحوش يمشيوا لك البوب بالكثير يخرجوا من البوب يذكروني بحد والله يخرجوا من البوب في حاله باك الكوستيوم باك الكرافات ويبداو متكين على حيوت يتعدى سي تونسي صديق لا كل واحد يهز له تليفون. هو صديقك مصدقنا احنا هو يحكي له عليه يقول ولد بلادنا في صوره خايبه بالحق احنا في بعضنا البيع والخايب كل شيء. اما اللي نعرف قال لك احنا في بعضنا 30 مليون فينا حتى حد على تليفوناتهم اسيوري غاديك اللي نعرفه مثلا انه من اكثر الناس اللي يقوموا بجرائم هما بون برشا جنسيات، ولكن الايرانيين مثلا تعرفوا ان سيغتان مومون انهم يزوروا البطاقات نتاع التليفونات تساوي يبيعوهم، يعني فما كالترافيك هذاك فما نيجيريين لي زيترونجي اي فما دي زيترونجي. شكون اللاعب هذا؟ لاعب كرة قدم من مواليد 1966 يتميز بموهبة كبيرة خليته يربح برشا ألقاب. في نفس الوقت هو غوشي واحد من أهم لاعبي كرة القدم في سنوات التسعينات، ربح الكرة الذهبية لأفضل لاعب أوروبي وقتها كان يلعب مع فريق برشلونة. مع النادي هذا نجح انه روماريو كاس اوروبا روماريو في الموسم 91 92 هريستو ستايشكوف هو ستايشكوف هريستو كريستو طماطم معناها هريستو حاجة مميزة لستايشكوف. كان هو من جنسية بلغارية عنده طبيعة طيح فرنسا ماهوش عادي. لا كوستادينوفا طبيعة كيفاش هو اللي ماركينه ديما يناقش في الميكرووات ديما يعني باندي على التيران باندي خارج التيران يما ملاعب كبير هريستو محرحر هريستو على الاخر ربح الشامبيونات ديسباني 5 مرات في المسيرة نتاعو، لعب مع برشا أندية. هو الثنائي ستايشكوف روماريو ومن بعد ستايشكوف لاودروب. سامحني انس بالاش ولا بالخاء؟ خريستو باش هما يقولوا هريستو هكا حتى كريستو هريستو سوشكوف. وين لعب انس؟ لعب برشلونة 90 95 لعب في بارما 95 96 رجع برشلونة مرة أخرى 95 96 98 وبعد سي اس كا صوفيا بعد لعب حتى في النصر في الرياض. بالنصر هنا حتى 2003 بعد ولا مدرب. اخر حاجه عمل دي سي يونايتد وشيكاغو فاير في الولايات المتحده 2003 دونك كلهم يعملوا نفس المسيره تقريبا. تحبوا ماهوش بلابز يعملهم هذوما؟ لا حتى في تومكو معناتها حتى في تومكو كان بلابز هو جول كبير قوي شو تكنيسيان وقوي فيزيكمون قوي بويسان وتكنيسيان اللي ما تلقاش الزوز روبوست يعني ما تلقى ساعات جوار تكنيسيان مش قوي بدنيا ولا قوي بدنيا كان هاز المنتخب على كتافه هاز دونك المنتخب الصفات هذا في جوار واحد قليل. صحيح. شنو هي البلاد اللي بدلت العلم والنشيد نتاعها في 2017؟ العلم والنشيد في 28 نوفمبر 2017 برمانيا
تعزف نشيد وطني جديد للبلاد هذه وقت الاحتفال بالذكرى 57 لعيد الاستقلال الوطني. كانت البلاد هذه عملت قبل بشهرين استفتاء باش تبدل النشيد الوطني متاعها اللي معمول به من وقت الاستقلال سنة 1960. في نفس الوقت غيروا العلم وزادوا فيه من قارة البلاد دي. زادوا فيه شنو؟ اسيا مش اسيوية، قارة افريقية. زادوا فيه شنو؟ زادوا فيه دو باند يرمزوا لدماء الشهداء. بوروندي، افريقيا الشرقية، رواندا. تحية رواندا اللي تعمل في نسبة نمو ب 9% كل عام. أنغولا، الأفريق دو سود، ناميبيا. ما بدلوش الأفريق دو سود. اتحاد المغرب العربي. موريتانيا زادوا زوج بندوات. ما عادش اخضر فيه نجمة. ليش نقول له موريتانيا؟ ليه كان قبل اخضر فيه نجمة وهلال صفر. عرفتوا هذيك اسمها زادوا حبايته. استنى خلينا نسمع شنو محلاها كان. بنت المداح. معلومة بنت المداح. المداح. المعروفة مش معلومة، أختها ميمونة. ميمونة بنت احنا نعرفوا معلومة أختها معلومة. تغني حبيبي حبايبي. كليت نهار العيد كليت. ولا هكا. ستغصهم. العموني ولا هكا هو. اي ولا كيك. النشيد الوطني جديد مكون من 13 بيت، هو من الحان المصري. 13 بيت. ثم نشيد رسمي في 13 بيت شعر. 13 بيت شعر. حليلي. ام كلثوم. الحان المصري راجح سامي داود. والله كان عطاوها المعلومه بدل الميديا علاش يعطوا فيه المصري. الملحن مصري. مش لحنوا ميدان مثل ميداح ما لحنوا. علاش مش موريتاني يلحنوا؟ بلاد بالجيتار تفتح. بلاد الأبات الهداة الكرام وحسن الكتاب الذي لا يضام. أيا موريتان ربيع الوئام وركن السماحة ثغر السلام. موريتان. اي موريتان هم يقولوا هكا. موريتان. ما يقولوش موريتانيا، هم موريتانيا. سنحمي حماك ونحن فداك ونكسو رباك بلون الأمل وعند نداك نلبي أجل. عندنا مستمعة وفية في موريتانيا إناس محسني. لا وهم كانوا يقراوا معنا في المعهد العالي. قراوا حتى احنا زاد المعهد العالي تنشيط ثقافي قرا معايا. محليهم ما شبهم ومحلاهم مطبين على الاخر طيبين. والعكس فما قبل ما سكور فما مع سكور ما يجيب سكور كبير يمشي يقرا دروا في موريتانيا ومن بعد ولا المغرب زاد. ولا المغرب وفما موريتانيا خصو المغرب زاد. دونك برشا مشاو موريتانيا عاد يحكيونا من الحاجات اللي في الحوت اللي مثلا اخت الحوت اللي متوفر في موريتانيا. قال لك المراه عمال تعرس عمال القدره نتاع القيمه نتاعها تعلى. اللي معرسها 5 مرات خير من اللي معرسها ب3 واللي معرسها ب8 مرات. خاطر ما يعيشوا سو لو ريجيم ماترياركال. فوالا دونك سي لا فام كي لامبورطون. شوف لا يموت راجلها تولي عيب عليهم ان تقعد هالجيل. هي تعود تتزوج. لا طلق فيه تتزوج. انا ندعوك انك يبداو يحكيوا الكرونيكور الاخرين زملائك تسمعهم وبعد تقاطعهم وقت ما يكملوا. عملنا ورشه ورشه تكوين. باهي دونك جست نقول حاجه والله نسيتني. باهي علي عرسة المراه 8 مرات خير من 5 خير من امين بالنور يقول لكم ما يكونش مني راه. باهي تحياتنا ليك امين. تفرجوا في فيلم لو موريتانيان يلعب امين بالنور بتاع الهوند. قول له اعطينا فنا لا ما نسمعش بتاع الهوند. اعطينا رابط امين صديقي ذاك بتاع الهوند. نتفليكس موجود على نتفليكس ولا تقول لنا شنو لو موريتانيان. باهي السؤال يقول علاش في كوريا الجنوبية فما نهار في العام وين الناس الكل تسكت والطائرات تتوقف عن الطيران والإنشاءات كيف كل شيء ياخو بوز؟ علاش؟ فين هذا؟ باهي فين؟ كوريا الجنوبية. الحرب الكورية في عندها علاقة بالحرب الكورية؟ لا مش دقيقة صمت هذا 24 ساعة صمت. عندها علاقة باش يرتحوا المناخ. المناخ ولا؟ يرتحوا فخار ربي. الأعصاب متوترة. ما عندهمش فخار غادي ترتاح. كله حديد في حديد. طاقة يصليوا حاجة نتاع صلاة. لا حاجة عندها علاقة بالأجيال المقبلة. هي البيئة. البيئة نو. الأرض
بالاجيال المقبله بالصغيرات. مشيت لهيو بصغيراتهم. شنو علاش النهار هذاك بالذات تلهيو بصغيراتهم؟ احلى الاجابه انتوكا. اجابه مزيانه. اجابه سامباتيك. خاص النهار هذاك خاص بالاطفال. هو نهار معين في العام. نهار اللي هو نهار شنو؟ في نوفمبر. في نوفمبر. باش يهديو كادوات لولادهم. هو عيد من الاعياد بالنسبه للاطفال. يخرجوهم عيد من الاعياد بالنسبه لا مش عيد من الاعياد. باش يعاونوا تلامذوا على التركيز في اهم اختبار في مسيرتهم. نحكيو على اختبار يتسمى سونونغ ويسميوه زاده لو تيست داتيتود سكولير واللي هو اكزامان ستاندارديزي على قاعده وطنيه واللي يحدد مصير التلامذه باش يختاروا الكليات اللي يحبوا يلتحقوا بها. يعني نوع البكالوريا نتاعنا. الامتحان هذا عاد فيه رسميا منذ 1994 ويعتبروه امتحان مهم برشا. يتعدى في نوفمبر في نهار واحد يشاركوا فيه 600 ألف مترشح موين كل عام ويقيموهم على 5 مواد. الامتحان هذا مهم على خاطر يمكن التلميذ من أنه يضمن مستقبله ولا يضيع حاجات، وعلى أساس النتيجة متاعه التلميذ يختار الكلية اللي يحب يتوجه لها. ونظرا لأهميته المواطنين الكل يحاولوا يوفروا الكل من الظروف الملائمة للتلاميذ. ونلقاو أنه الشرطة تكون موبيليزي والناس الكل تحاول تتفادى أن تعمل حس ويخيروا الصمت. الطائرات تتوقف عن العمل، الأشغال والإنشاءات كذلك، البنوك تسكر، وحتى التدريب العسكري يقف نهار السونونغ. كيفنا نحن بالضبط سونونغ ولا سونونغ ولكنه معناها نهار مهم. شو قيمة التعليم عندهم ومستقبل أبنائهم هو أهم من كل شيء. كيفنا نحن بالضبط قامات لبعض. والله اليوم في تونس فما حاجة مهمة انه لو سيرفيس هذاك كانه قل معناها نتاع الاورينتاسيون نتاع الاولاد اللي يبداو في الاولاد والبنات في البكالوريا واول السنه ينصحوهم يقولوا لهم شنو الكليات كانوا يعملوا معنا يقدموا لهم اي جورني كان دورينتاسيون. يعني علاش ما عادش موجود؟ ما عادش حتى الاورديناتور هو اللي لا سامحني يعملوا في منصه في وزاره التربيه معنا بلاتفورم يدخل عليها الناس. على ما تعملش ابليكاسيون على التليفون يا اخي بلوز اكسيسيبل للصغار وتكون واضحه. معناها اون ابليكاسيون يدخلوا لها كيما يدخلوا يلعبوا الجو بابليكاسيون خاطبهم بنفس لغتهم الصغار هذول. ريان نوفو لو كونتاكت هيومان على خاطر وقت اللي تلقى شخص يجيك للقسم مثلا مش يحكي معاك ويفسر لك وفي دو ليفري هذاك ويحاول يفسر لك شيء تحس اون شالور هيومان. فما حاجه تحس انه فما شخص كلها معموله بيك معناها هو ينصحك. حتى كما تخرج بنصيحته مش مشكله. اما بلدان تعمل في شنو يصير معناها بالنسبه للاورينتاسيون. الدنيا تاقف بالحق على خاطر صغيرات. ربي يحاولوا تكونوا اب تو ديت يا ناس. بالك فما اولياء شفت اولياء تقول له ولدك انا قسم يقرا ما يعرفش يقول لك في الثالث ولا الرابع ولا الخامس. هذا بالحق معناتها وسما شوكي كيفاش ما تعرفش ولدك فانا نيفو قسم يقرا واللي هي هو ذايا قليله فما جميل اكثر مي يظهر لي انه يعني لاسانسور سوسيال كانه تبدل معناها ما عادش التعليم وقيمته وهو الحاجه الوحيده اللي توصل. على خاطر فما برشا حاجات تشوفها هي رمز نتاع نجاح نجم يكون افيمير ولكنه الناس الصغار اللي يشوفوا في قدوات اخرى. لكن يلزمنا معنا نشوف البروسيدي انه مش التعليم ماهوش فقط لتسلق السلم الاجتماعي معاك للمعرفه الشخصيه. نجم انا نتعلم وكذا في نفس الوقت نكون نمشي نعمل حاجه من الالات وكذا ونختص في الفن مش مشكله كبيره. لكن عندي شهادتي من عشانها في الطب ولا في اللي هو واغلب الناس اللي هما ما امنوش نهار بانه القرايه مهمه يقول لك حتى نعمل حاجه وذيك الشهاده نخليها اكوتي يرجعوا لها في حاجات ترجع لك كباك جراوند في خدمه وتصلح. ترجع لك انك بطلت من حاجه تنجم تتوظف تنجم تلقى خدمه تحل مشروع. لازم يكون عندك كل الضمان هذاك ديما موجود. مش خاص بينا خاص في كل بلدان الدنيا. فاش تخمم انس ضربت لي كانك هز الدنيا كلها على كتاف العالم مستقبل اطفالنا خايف عليه اليوم في تونس. وحتى حد ما قال انه نحل ملف التعليم هذا. حلو ملف التعليم كيف باش نحكيو على
الاضرابات والمطالبات والزيادات، وهذا نحترمه انا للناس اللي معناها موجوده في قطاع كما هكا، ولكن زاده في نفس الوقت في المقابل الصغيرات لازمهم راهو البرنامج التعليمي هذا ساعه بالكوفيد ساعه بلبزوا الصغار. تفكر ما نسيتوا العام اللي قبل الكوفيد كيف العام اللي قبل الكوفيد سنه باش يعدي ولا سنه بيضاء معناتها ماناش نحكيو على الكوفيد برك حتى قبل. لا لازم يتحل هو ذاك البرنامج يعني الكل. بعد يقول لك المستوى تاعه. يلا انفو ترافيكي ناس. رجعنا 30 كاري. مرحبا بكم مستمعينا. توا 6 غير دارجين. الجروب تاع اليوم شادلي قول ابراهيم شادلي عبد الستار جميله وانس. غيبتك يا ابراهيم. لي فام دابور شفتها بدا بشادلي. هذا الفيلم عندي فام انا في حياتك كل راجل عندي الكوتي كل مرأة عندها راجل الداخل avec des degrés bien sûr différents. Oui. شنو هو الفيلم التونسي اللي باش نسأل عليه اللي هو من إخراج من إنتاج عفوا 1998. فيلم التونسي يحكي على لطفي من الجيل اللي تولد قبل الستينات واللي أغراته فكرة النجاح في أوروبا. بعد 20 سنة يرجع لموطنه الأصلي ويقابل برشا ناس يفكروه بالماضي. عام 1998. عبد اللطيف خير الدين، ليلى الشابي، جليلة برهان، محمد علي بن جمعة، نجيب بالقاضي، سلاح مصدق، محمد بن اسماعيل. فكرش محمد اسماعيل. هذا محمد اسماعيل. انتاج درة بوشوشة وابراهيم الطيف. سلطان المدينة. ليه سلطان المدينة. سلطان المدينة منصف ذويب. شو اسمه؟ منصف ذويب. لا سلطان المدينة منصف ذويب. الوغ انتاج لابراهيم الطيف. صار برودكتور كبير ابراهيم الطيف. انتاج درة وابراهيم. داكور. في نوماديس فرق اسمه على شنو؟ في غازي زغباني. نذكر هذا في غازي زغباني ممثل. لا 98 كان عندي اسطنبولي. لا عندي صديقي كان هو اليوم ديزاينر في القاهرة، هو اللي عمل لي كوستيوم تاع الفيلم هذا. تحياتي لسوشا. عملت فيه فيغوران؟ لا عملتش حتى فيغوران. ما لا قلت لي عمل لي فيغوراسيون واحدة. صديقه عمل في حكاية فارغة. ايام عادية كيف فارغة. 90 فيهم اعطينا انديس اللي عندي الكل قريب. لقاء العمالقة ابراهيم ودرة. كيفاش ما نعرفوش شكون المخرج؟ والله هوني ما عنديش المخرج اما نسألوا عليه. ابراهيم درة بوشوشة انتاج وابراهيم الطيف مخرج. لا تمثيل محمد بن اسماعيل. لا ماهوش مخرج ابراهيم. عبد اللطيف خير الدين، سلاح مصدق، نجيب القاضي، محمد علي بن جمعة، ليلى الشابي. محمد بن اسماعيل يعيش في باريس. وجليلة برهان يرحمها. الله يرحمها. محلاها كانت. عملت النافذة. هي محمد ممدوح. حسن. اما يلزم المخرج نعرفوه. يا ربي كيفاه غدوة نحرق. فكروش دومان جو برول. ما فكروش الفيلم بكل. ما ذكروش. انا ما فكروش. ما شفتوش. مخرج محمد بن اسماعيل هو المخرج. لا قلت لك ما عنديش اسم المخرج. ممكن هو قال لك المخرج قلت ما عنديش الاسم. جي تعرفوا الفيلم. شعره طويل. شعره طويل. سلطان المدينة هو البطل. محمد بن اسماعيل هو المخرج. في سلطان المدينة شو اسمه؟ اللي خدم البطل. لا ماهوش محمد بن اسماعيل. اخدم فيه محمد بن اسماعيل ولكن البطل شو اسمه؟ نجيب التزيري. لا عنده اسم. لا مش لطفي التزيري اللي مثل لك الشخص اللي شويه المختل ضعيف. خالد. لا عنده اسم اوريجينال. هو المخرج. بعد نشوف. هو المخرج والممثل نتاع غدوة نحرق. اش قلت لك؟ لا تو انا تو نتذكر. احنا نحكيو على سلطان المدينة. سلطان المدينة هو البطل نتاع الفيلم. اهدأ يا شادلي اهدأ. يسكن في حلق الواد وبيدو لا تتشنج يا شادلي. حتى حد ما عنده ذاكرة قوية لدرجة انه ينجح في الكذب. شنو هذه القولة شكون قالها؟ محليها عجبتني حتى حد شكون حتى حد ما عنده ذاكرة قوية لدرجة انه
ينجح في الكذب. هذه لغتها اصليه؟ هذه بالعربيه، هذه قالت بالانجليزيه. هذا كما المثل التونسي الكذاب زيد شوي واسال. شكسبير لا معناه لازم عندك ذاكره قويه باش تنجح في الكذب. سياسي عاش ما بين 1809 و 1865. ما شافش الكذب. رجل سياسي امريكي. 1809 رئيس جمهوريه. وي رئيس امريكا نيكسون. لا نيكسون 1800. روزفلت جونسون. لا كان الرئيس السادس. اسمه ابراهام لينكولن. ابراهام لينكولن كان الرئيس السادس. ابراهام ما لقيتهاش. واول رئيس جمهوري غادي عنده برشا اقوال شهيره، منها المقوله ذي على الكذب اللي تشبه شويه كما قلنا للكذاب زيد شويه وصل، ولا الاحبل الكذب قصير، ولا الكذاب وصلوا مرتين، المشارقه ولا الكذاب وصلوا مرتين. كان صدق ينجي الكذب. اخر كذبه كذبتها شاد لي هي توا حتى نجم تكون كذبه صغيره يعني. لا والله ما نذكرش. ما تكذبش جمله انت. لا نكذب. انا لم اكذب اللي هي اقوى كذبه كذبتها تذكرها توا تضحكك مثلا. ساعات صغير مثالش صغير عمرك 15 ولا 16 مش ما نحرجوكش يعني. نسينا اخويا من الاسئله. 15 16 نتذكر انا مثلا كذبه كذبتها صغير عمري كان نتذكرها. انت نقي حكينا لا كذبت المثل وحكينا باش نحكيو لك احنا. سامحني مدام جميله، كان ثم حاجه سامحني مدام جميله، انا لا يطلب منا احنا باش نتذكروا الكذب نتاعنا. قلت نتذكر. قول شنو هي الحكايه؟ اغزر ان توكا الكذب هذا جاي من الخوف. اي ساعات مثلا كذبتي انا اللي كذبتها عمري 14 ولا 15 جاي من الخوف. لا 14 لا كسرت حاجه. كان بابا عندنا احنا سده كبيره في الحانوت الفوق، وكان مغروم ياسر بالانتيكا، فكان شاري ثريا فيها 3 عراف. اعترافات المطر الاخير. اي 3 عراف. تعديت انا مش بالعاني، تعديت كسرت الفاز هذاك الفاز نتاع ايش قلت له؟ ما قلت له شيء، لميته بكي وخبيته وحيدها في الموبايل هكا وهبطت على روحي. بعد الجريمه والدنيا اثار الجريمه كلها حيدها. صحيح. قال شكون طلع هنا وكسر لي الثريا؟ قلت له ما طلعتش. وهو شرق بيك اللي انت تكذب؟ لا ما يعرفش، ما فماش لي كاميرا وقت. فماش. بعد من غدوه فما الحد يخدم معانا قال لي انت طلعت راهو في الوقت الفلاني. لا ما طلعتش. لا تكوانسيت. قلت له اي طلعت، وانا كان اكثر منه خوف من انه ردة فعل. مثلا بابا كان ما كانش يضرب، اما كان يفسر لي قال لي قل لي وانا ما نقول لك شيء معناها، اما قول راني انا علاش نتهم عبد اخر. سي كذبه انا سما مخكي يلزم كذبه وراها بعدها جيست بعدها طريحه ولا لا ولا كف ولا حاجه. غادي يجيك الحس الصحفي يعني. ممكن البحث الميداني الكذبه هكاك. انا طلعت في السده بتاع كسرت القلنا في الزيت اوتوكا الكذب بون. لكن قالوا له يمكن في المصالح جايز. هذه كان حبها انا فيها وعليها. لا عاوزة كي تبدو زوز من الناس متعاركين وانت تدخل بيناتهم والله فلان والله كحدوا عليك وراه ندم وكذا وتحاول تصلح بيناتهم. راه ما فيها. يلا نعملها. الميتيو والاخبار واخبار الرياضه نرجعوا لكم بعد شويه في راسين كاري.